رقم 2 معانا مسرحية الجوكر بطولة محمد صبحي وهناء الشرباجي ومحمود القلعاوي. برضو من أشهر شخصيات المسرح عم أيوب، من أنجح شخصيات محمد صبحي عم أيوب. عم أيوب أكتر كاركتر بيضحك في المسرحية، حرفيا حرفيا ده سبب نجاح المسرحية. بس أحب أقولك إن في كل مسرحية لازم تلاقي حد يسند بطل المسرح. يعني زي ما اتكلمنا في شوية عن عش المجانين بطولة محمد نجم، ما كانش المسرحية هتنجح النجاح ده لولا حسن عابدين. وفي مسرحية الجوكر مع محمد صبحي ما كانش هينجح برضو النجاح ده كله غير مع محمود القلعاوي. محمود القلعاوي كان ساند محمد صبحي بصورة أساسية. رقم 3 مسرحية الواد سيد الشغال. طبعا مفيش حد في الدنيا دي كلها ما شافش المسرحية دي. استحالة حد يكون عايش في مصر من غير ما يكون شاف مسرحية الواد سيد الشغال، او ما شافش مشهد خروجه عن النص مع عمر الحريري او مع مصطفى متولي. بس ما تنكرش ان مسرحية الواد سيد الشغال الكوميديا بتاعتها شغالة في النص الاولاني بس، بعد بقى ما بترجع معاه البيت بقى ويعيشوا معاه في الارض بقى والكلام الفاضي ده. بس بصراحة رغم ان المسرحية جامدة جدا وجميلة جدا وبتضحك، رغم ان الكوميديا فيها بتقل في الجزء الاخراني من المسرحية، ودي مش المسرحية بس اللي الكوميديا فيها بتقل، كذا مسرحية الكوميديا فيها بتقل في الاخر. لكن مسرحية الواد سيد الشغال مسرحية جميلة جدا وده متفق عليه، لكن في اخر حتة المسرحية بتقل الضحك شوية، مش هنقول بتبوخ ولكن الضحك بيقل شوية. معانا المسرحية اللي بعدها مسرحية المتزوجون. برضو نفس الكلام اللي فات، مسرحية المتزوجون من أنجح المسرحيات، سمير غانم وشيرين وجورج سيدهم. مسرحية المتزوجون برضو كاريزما الضحك فيها عالية جدا وفيها مشاهد بتضحك جدا، وأشهر مشهد فيهم مشهد الملوخية اللي كلنا طبعا عارفينه. مشهد ده برضو عمل اجواء حلوه كده في المسرحيه. ومش المشهد ده برضو مشهد جورج سيدهم ومراته لما كانت بتاكله البيض، وفي ناس بتقول ان في واحده ولدت في المسرحيه لما كانت بتتفرج على المشهد ده. كان تتخيل كده ان جورج سيدهم 3 دقايق متواصلين من اكل البيض؟ ده المفروض يخش موسوعه جينيس اصلا. المشهد حرفيا مفهوش لا خدعه ولا غيره، حرفيا عمال ياكل في بيض لحد ما كان ممكن يحصل له حاجه. لكن برضو المسرحية بتيجي في الآخر وكاريزما الضحك فيها بتقل وأجواء الضحك فيها بتقل لما بيروحوا القصر بقى واللي بيعيشوا أغنياء. برضو الدنيا بتقل شوية وكاريزما الضحك بتقل شوية، أجواء الضحك قلت خالص.